كاعلاميين مدينه خريبكا ومتتبعين الشان الرياضي المحلي بمدينه خريبكا جد متاسفين هذا الوضع اللي كيمر منه فريق اولمبيك خريبكا. هذا بطبيعه الحال ما غاديش نلوموا هذا الفريق، هذا المكتب عفوا، المكتب الحالي الان لاولمبيك خريبكا، ولكن لانه جاء لقى تراكمات سلبيه، نتائج سلبيه كمل عليها. دورنا احنا كاعلاميين كنشجعوا وكنساندوا ومواكبه ديالنا لهذا الفريق لعدم السقوط في هذه السنه هذه. ورساله كذلك للمكتب المسير ياخذ بعين الاعتبار المشاكل اللي كيمر منها ويشوف الاولويات، لانه كنشوفوا انا ما غنتكلمش ما هو تقني اكثر من ما هو اداري وما هو تسييري. اعطى شي اولويات، مثلا مشى دار شراكه مع فريق بنفيكا. شنو فادنا هذه الشراكه؟ شنو فادت الفريق بالنسبه خلى شي حوايج بساط. وكذلك حنا كاعلاميين رساله كنعيشوا اقصاء وتهميش من المعلومه من بزاف الحوايج. هذه رساله كذلك الرئيس ديال المكتب ياخذ بعين الاعتبار هذه المسائل، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. اذا كما كتشوفوا معنا الفريق كمر بواحد النتائج سلبيه صراحه. فريق اولمبيك خريبكا الان حل مرور الدوره 12 يعني بدون فوز، يعني هذه الحصيله عمرنا عشناها صراحه. الان عندنا امور بزاف خصنا نناقشوها بحكم ان الفريق لا زال يعاني في اسفل الترتيب، خصوصا في هذا الموسم هذا حضور مكتب جديد. ما شفنا حتى حاجه، باقي كل شيء هو هذاك. كاين خاص انتدابات الفريق باش يمر من هاد النتائج هذه اللي كيمر منها الان، ونتمناو نديروا يد في يد ان شاء الله كجسم اعلامي كمجتمع مدني كجمهور، يديروا يد في يد باش الفريق يخرجوا من النتائج السلبيه. وشكرا لك اختي ابتسام. الله تعالى وبركاته. تحيه المغربيه الاخبار. كنتواجد الان مركب فوسفات حيث كتجرى مقابله بين فريق اولمبيك خريبكا والجيش الملكي، وحنا هنا كنحملوا واحد الشاره هي كرساله للمكتب الجديد او المكتب المسير لفريق اولمبيك خريبكا على الاقصاء والتهميش اللي يعني همش به وقصى به الاعلام المحلي. وحنا من هذا المنبر كنوجهوا للسيد الرئيس باش خصو يتعامل ويتصرف مع الاعلام المحلي بحكمه وبكل موضوعيه. وسبق للسيد الرئيس فاش تسلم زمام الامور ديال اولمبيك خريبكا ما وجهش الدعوه للاعلام المحلي، وسبق قام بعده انشطه وما وجهش الدعوه للاعلام المحلي. ومن هنا كنستنكروا وكنشجبوا التصرف والتعامل اللي كيقوم به المكتب الجديد لاولمبيك خريبكا. وبالاضافه الى ذلك المنصه الخاصه بالاعلام المحلي لا ترقى الى المستوى اللائق ولا تصلح للاعلام. ولهذا نقول السيد الرئيس خصو يعيد النظر في الاوراق ديالو، لانه هو قبل كل شيء اعلامي وكيعرف شنو دور الاعلام في اي مجال في اي ميدان. وكنعاود نكرر حنا كنستنكروا وكنشجبوا هذا التعامل والتصرف ديال المكتب الجديد لاولمبيك خريبكا. وشكرا. مساء الخير، شكرا للاستضافه. اول حاجه حنا كنتواجدوا اليوم بمركب فوسفات. صراحه الله هادشي اللي ما يجري داخل فريق اولمبيك خريبكا غير مفهوم، وذلك بسبب تعنت المكتب شخص الرئيس اولمبيك خريبكا الغائب الحاضر. وصراحه الفرقه ما محتاجاش تبادل الزيارات مع فريق اوروبي. الفرقه محتاجه اولا ترميم البيت الداخلي، انتداب يعني لاعبين في المستوى، ورد الاعتبار الاعلان المحلي، التواصل. لقينا ولاحظنا جميعا ان الرئيس غير يعني تفائلنا خير في الاول، قلنا يعني كاعلامي رجل تواصل، ولكن للاسف ما كيتواصلش مع الاعلام المحلي، ما كيتواصلش مع اللعابه القدام. بطبيعة الحال هنا كاين مشكل عندنا في المنصه للاسف. هذه خاص اعاده نظر فيها، لان كاينين حتى الملعب خاص اعاده النظر. كما كتشوفوا الجمهور الزائر ما لقاش فين يجلس، هنا ما لاقينش هذيك اش نقولوا، نخليوه هي الاخرى. دابا نشوفوا الفريق، نشوفوا خاص يكون انتدابات في المستوى، لان الفرقه عندنا ما كاينش اللي كيلعب، ما كاينش راس حربه، ما كاينش دفاع، ما كاينش وسط للاسف، غير لاعبين يعني ما بدون تركيز.
اللي ركز عليه هو انه الرئيس خاصه يتواصل مع الاعلام المحلي، لانه جاب مدرب ما قدموش الاعلام المحلي الوطني، جاب وفد برتغالي او شيء اللي سمعنا، ما حاشيه حتى شي واحد للاسف. صراحه الله خاص اعاده النظر في التعامل ديال المكتب والرئيس مع الاعلام المحلي ومع اللاعبين القدامى الفريق اولمبيك خريبكا، ويكون بحال لقاء تواصلي ويتشاور مع الجميع من اجل فريق اولمبيك خريبكا.